السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة نتاع ال Bootstrap. في اخر فيديو كنا لينا JavaScript ال Bootstrap وكنا لينا ال CSS نتاع ال Bootstrap، وقلنا نديرو fichier séparé اللي هو style.css. هاد ال fichier séparé نتاع ال CSS هو فاش نزيدو شي CSS ديالنا. حنا غادي نخدمو ب CSS نتاع ال Bootstrap وغادي نقادو من بعد ال CSS نتاعنا باش نزيدو شي حوايج اخرين ما كاينينش في ال Bootstrap. هاد عندنا JavaScript، ال Bootstrap نتاع JavaScript غادي نخدمو بدوك les éléments نتاعو. الا بغينا نزيدو شي حاجة اخرى نتاعنا نتاع JavaScript داكشي علاش نمشيو نخدمو في هاد ال JS. ما يمكنلياش نمشي نخدم directement في هذا وفي هذا، واضح. donc هنا غادي ندوزو documentation، غادي ندخل ال site officiel نتاع ال Bootstrap اللي هو getbootstrap.com وغادي نمشي directement لل docs. donc هاد ال docs اللي هي ال documentation غادي تلقاو فيها كاع داكشي اللي غادي تحتاجو، كلها هو في هاد ال partie عندكم في الجنب. donc غادي نبداو باول élément اللي هما container و container fluid، donc جوج نتاع les éléments. donc مع التصويره هي تلخص لينا هادشي. شنو هو الدور نتاع ال container؟ ال container هو تعطينا واحد ال élément تيجينا في الوسط، وقت ما صغر تيبقى تيجينا داك ال élément في الوسط، يكون فيه ال margin auto في اليمين واليسار. ولكن في container fluid، هاد ال container fluid تيبقى ديما شاد 100%. كيفاش؟ الا جينا دابا لينا ال Bootstrap غادي نلقاو بان les éléments اللي عندنا بادين من هاد البلاصة ومسالين هنا، ولا جيت تنصغر تيبان لينا ديما تيبقاو في الوسط، ولا كبرت تلقى نفس الحاجة. donc الا جيت inspect l'élément على ال Bootstrap غادي نلقى بانهم جايين لنا واحد ال container. شفتو ديك الساعة اللي شرحت لك double XL داكشي كلها. donc هذا هو ال container. ولكن الا قلت ليه هنا fluid بحال هكا واحد ال classe نتاع container fluid غادي نلقاه شاد ليا 100%. الا بديت تنصغر غادي يبقى ديما شاد ليا 100%. وهاد المنيو اللي عندكم الفوق كاينه في ال container، وقت ما صغرت تيبان لي ديما تجي في الوسط. donc هذا هو الفرق بين container و container fluid. donc هنا عندنا واحد ال élément، شنو هو؟ قال لك ال container flex small اللي هي في les appareils تتكون فيهم 576 لتحت، تحت قل من 576 في ال width ديالهم، داك ال container تيشد ليا 100%، وال container SM تيشد ليا 100%، ال medium تيشد ليا 100%، 100%، كلهم تيشدونا 100% تاع ال width تاعو. ولكن في ال small اللي هي 576 للفوق تيشد ليا ال container 540 pixels في ال width ديالو، وفي ال SM تيكون 540، وفي ال medium تيكون 100 100 100. عاد عندنا ال medium تيكون ال container شاد ليا 720 720 720، وتيكون قل منها تيبقى شاد ليا 100%، وهكاك غادي. donc هذا هو les tailles. ملي تكون عندنا واحد l'appareil كبيرة بحال دابا درت inspect، اش عندنا؟ عندنا double XL اللي هي هذا الاكس اكس لارج اللي هي اكثر من 1400. donc اكثر من 1400 تيكون في داك ال div اللي عندنا تتكون فيه 1320 pixels، وتتكون فيه ال margin auto في اليمين واليسار باش ديما وقت ما صغرنا تيجينا في ال élément في الوسط بحال هاد الشكل. donc نشوفو دابا نديرو inspect. الا جيت دابا كليكيت على ال élément غادي نلقى هنا عندنا هنا les éléments تاعنا، غادي نلقى هنا في ال max width 1320 اللي عاطيني هنا. donc ال max width هو ما عندوش الحق يفوت لينا هاد ال width اللي هو 1320. غادي نتيستيوهم ونشوفو هادشي كيفاش خدام. donc غادي نجي لهنا غادي نديرو ال div نتاعنا اللي هو container بحال هاد الشكل، غادي نعطي واحد ال inline style، غادي نعطي واحد ال background، نعطيو red، ونعطيو واحد ال padding تاع 20 pixels تاعتنا بحال هاد الشكل. donc الا صغرت كاع حتى ال niveau اللي بغيت اما تيوقع والو، ولكن une fois نوصل لواحد l'appareil تتكون صغيرة بحال دابا هاد ال version تاع الموبيل اللي هي قل من 576 تعطينا 100%، كبرت تيبقى ديما تتشونجي ال width ديالو ولا تتولي. هذا هو container اللي هو ال élément تيشد لينا واحد ال width وتعطينا ال margin zéro auto. ولكن الا بدلنا هنا ال container fluid اش بغا يعطينا؟ بغا يعطينا بحال هاد الشكل 100%، ولا بقينا تنصغرو ما يوقع والو. donc تنقادو. ال div نتاعنا تنعطيو class واش بغينا fluid ولا container عادي. donc ال container العادي هو اللي تيشد لينا واحد ال width وتعطينا ال margin في ال left و right zero auto، ولا في ال left و right تعطينا auto، وتيجينا ديما في الوسط اللي هو ال élément. غادي ندير هنا جوج تاع les éléments، غادي نقارنو بيناتهم. غادي نعطيه yellow والاخر غادي نعطيه red. donc yellow اللي هو الفوق، الى عطيت للثاني عطيتو fluid، والاولاني عطيتو هاي container directement. غادي يعطينا بحال هادشي كيما قلنا، غادي يعطينا واحد ال width وكاين l'espace على اليسار وعلى اليمين. وديك الساعة نتوما راه تقدروا ديروا واحد ال div، تقدر تعطي اي حاجة كيما قلنا، اي classe. وديك الساعة تعطي لهاد ال div تعطي واحد style، من بعد تعطي واحد ال background color black ولا شي حاجه، وغادي يعطينا داك ال contenu تاعنا في الوسط نتاع داك ال black كيما دايرين في ال Bootstrap. عطينا هاد اللون الموف وعطينا الموني، عطينا لنا في الوسط نتاع les éléments.